خطورة. ايش اللي خذت عند بروق وأيضا الدوحة أم السيوف عند شعار ابن عقيل، وكذلك هجن التحدي أيضا لها حضورها مع بروق مثل ما ذكر مبارك ابن ترحيب. سالم السندوانة، الخطير من وجهة نظرك عند شعار المسند؟ عجة بلا شك هي في المقام الأول عند السندوانة، وبالأخص أنك مرشحها، ولكن هل أيضا تؤيد فهد ومبارك على تنبه؟ نعم، تنبه هي أقوى مطية يمكن عقب هي وعجة. هي حالة ثالثة على السيف للعام الماضي، والسنة شلها اشتراكات ما كلموها، اشتراكاتها طيبة. اشتراكاتها أعتقد جاءت رابع أو خامس، طيبة. المحلي الخامس. لكن تؤكد على خطورتها. الناقة ما يستهان بها، من أقوى الهجن اللي عند ناصر المسند اللي هي عجة وتنبه. عجة وتنبه. طيب السيلية، الذيبة وهيبة وكلاسة. أنا أشوف الذيبة وهيبة. نعم. والجزيرة؟ بتكلم عن عنيدة أو عنيدة. وش هي عنيدة؟ عنيدة صاحبة نقطة في المحل الخامس، اشتراكها طيب، ولحقتهم تقريبا عند ال 800 أو 700 متر، وخذت الشوط بكل اريحيه. طيب اذا الذيبه وهيبه وعنيده. وعنيده نعم. والله خطير شعار لكن فيه السيلاوي على عنيده والذيبه وهيبه والجزيره كما اشاروا ايضا الاخوان. في نقطه لازم نذكرها، العام الماضي العابر في سن الثنايا في مهرجان المؤسس خذ رمز الثنايا. نعم. وكلاسه بعد خذت رمز الثنايا. هذا متى؟ العام الماضي. نعم. فهل كلاسه اليوم بتسوي نفس العابر ولا لا؟ وخذ رمز المفتوح اليوم، فهل هي بتاخذ السيف؟ يعني المهرجان بعض المطايا تجيك في بعض المراكيض ركضها قوي، فما ادري هل كلاسه اليوم تسويها نفس ما سواها العابر اليوم. انت الان قلت لي الذيبه وهيبه وعنيده. الذيبه لان احنا دائما نشوفها صاحبه سيف. طيب. والعام وصيفه سيف، وتنافس على تشوف الذيبه دائما في المشهد. هذا العام الماضي. السنه هذه يمكن شفنا منها مشاركات تجهيزيه. عنيده صاحبه نقطه السنه هذه. كلاسه صاحبه رمز العام الماضي، والسنه هذه حطيناها في السيف، فاكيد انها انتقلت لسن الحيل، ان مستواها ان شاء الله يأهلها للسيف. والله يعني 5 اسماء للشعار السيلاوي: الذيبه، هيبه، كلاسه، عنيده، الجزيره، ما شاء الله تبارك الرحمن، مثل ما اشاروا لها المحللين. وهناك ايضا اسمان عند شعار المسند: تنبه وعجه. كذلك الشعار العطيه، الاخوان يؤكدون على خطوره نوف. نعم صحيح. صحيح. الشعار العطيه اخطر من المطيه عنده اللي نوف. نعم. طيب منصوره هجة التحدي داشه باسم واحد، وهجة التحدي دائما يظهرون مطيه لكنها صاحبه شوط. قويه الناقه والترشح، وراهيه بعد اللي انتقلت ملكيتها الحين اسمها الخزعليه عند خليفه العطيه. نعم. ناقه بعد قويه والترشح. عندك ديمه ناقه ابن الحفيظ صاحبه نقطه، صاحبه الشوط الرئيسي. ديمه في المحل الخامس. نعم. العام الماضي نذكر هذه شو اسمها؟ ذهل. اي ذهل. اعتقد علي بن راشد، محمد وعبد الله المري، اعتقد انها صاحبه نقطه بعد السنه هذه. العام الماضي لو نذكر اخذت نوضه السيف. نعم. شوده المركز الثاني. ضبي بن حنزاب اللي هي هيبه، يعني كان ابن حنزاب داش باسم وبالملخص داش باسم، واحده جت ثانيه على السيف واحده جت ثالثه على السيف. فمو هو بشرط ان كذلك الناس اللي داشين على اسم اتوقع تشوفهم اليوم، يعني تشوفهم في المشهد. من الابرز؟ الابرز الحين لو تكلمنا عن اسم عندك هجر التحدي داشين المنصوره. لا انا ما اتكلم عن هجر التحدي ولا هجر السيليه ولا ايضا هجن المسند ولا الشعار العطيه. ابي الاسماء اللي داخله باسم مثل يعني بخلاف هجن التحدي تكلمنا عن منصوره. ديمه. عندك ديمه تترشح. عندك الخزعليه. نعم. مع الخليفه. نعم. عندك طال عمرك شواهين مع منصور بن عبد الله. شواهين. نعم. عندك زعامه مع سعيد محمد النابت. زعامه.
عندك جمرة مع منصور محمد منصور خيارين. منصور داش بثنتين، جمرة والظبي. من الأبرز؟ جمرة أبرز، هي يمكن تكون الأبرز في الشوط. جمرة؟ نعم. لشعار منصور ومحمد. عندك مشاركة أعتقد من السعودية مع مبشرة فيصل بن مشعل الشريف. فيصل بن مشعل بن حسن صاحبة شوط أول الشريف. نعم. خطيرة. صاحبة شوط رئيسي. صاحبة شوط رئيسي. عندك سيادة أعتقد مشاركة من الكويت مع راشد بن حمد بن جار الله المري. سيادة صاحبة سيف. صاحبة سيف أيضا. نعم. والله الشوط مولع بهذه نعم. الأسماء. فأقول لك فيه أسامي خطيرة. وتعويض داخل باسم بن وسام. تعويض اسم واحد. مرتين تعويض العام ثاني على السيف. ثاني على السيف صحيح العام، وأدت أداء متميز وقوي. نعم. طيب شوط صعب. هو شوط صعب، لكن فهد شوط تكتيك، وبالأخص بين شعار المسند وشعار العيدة بحكم عدد الأسماء اللي داخلين فيها في مسار هذا الشوط. نعم. من راح يبادر من وجهة نظرك؟ أتوقع شعار المسند راح يحاول يسيطر على مقدمة الشوط، بحكم أنه داخل بثمان أسماء. راح نعم. يحاول يسيطر على مقدمة الشوط، وبحكم الجزيرة تقوم قدام الشوط تكون مستهدفة فارق كبير، فهجن ما راح يخليها تروح. والذيبة كذلك من أبرز الأسماء وتكون في مقدمة الشوط مع الكوكب الأمامية. فأتوقع المبادرة تكون من شعار ناصر المسند. أعتقد أنه يحاول يسيطر مضمر شعار على مقدمة الشوط لتأمين الطريق للهجن اللي مرشحة في الصف الخلفية. نعم، إذا الجزيرة تنفرد دائما بمسار الشوط، وشعار المسند لن يسمح بذلك لأنها ناقة خطيرة، وإذا بعدت عن الحلال اللي مشارك معها فبلا شك سوف يكون السيف من نصيبها. فهنا شوط يحتمل التخطيط وكذلك التكتيك. ننتقل لهذا الفاصل ومن ثم نعود لنستكمل ما تبقى معنا من حوار. Really extremely happy and very surprised with the reception of the building. Almost anyone felt immediately, what kind of opportunities there are here and where the opportunities are. تقدم مكتبة قطر أكثر من 1,000,000 كتاب للاستعارة الخارجية، وتتناول العدد الكبير من الموضوعات. الحمد لله الأنشطة المقدمة في مكتبة قطر الوطنية أنشطة كثيرة. لدى مكتبة قطر الوطنية مركز رقمنة يوازي مراكز الرقمنة العالمية. رغم التطور التكنولوجي إلا أن الكتاب ما زال موجود وأثبت وجوده في مكتبة قطر الوطنية. وثائقي مكتبة قطر الوطنية تشاهدونه اليوم الساعة 10 مساء على قناة الريان. مسرح الفريج تشاهدونه يومياً حتى 20 من ديسمبر الساعة 7 مساء مباشرة على قناة الريان. بخطى سديدة نحو المستقبل، بقيادة حكيمة وطاقات قطرية، مسيرة إنجاز لبنية تحتية متطورة ونهضة عمرانية. وثائقي أشغال تشاهدونه الاثنين الساعة 11:30 مساء على قناة الريان.
حان الآن موعد أذان العصر حسب التوقيت المحلي لمدينة الدوحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. حياكم الله مشاهدينا الكرام. بعد هذا الفاصل نواصل معكم تغطيتنا لختام هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نعم، هناك أشواط ننتظرها بفارغ الصبر، هناك أشواط السيوف الذهبية فيما يخص أشواط أبناء القبائل، هجن أبناء القبائل وكذلك هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، للحفاظ على هذا الموروث، موروث الآباء والأجداد. وفي هذه الأيام التي نحتفل بها بمناسبة عزيزة وغالية على الجميع، ألا وهي 18 من ديسمبر، ذكرى تأسيس هذا الكيان العظيم. أرجع لشوط أبناء القبائل فيما يخص الأسماء المرشحة. وين راح يكون الحسم فهد؟ في الأمتار الأخيرة. في الأمتار الأخيرة نفس الأشواط الماضية، مع أن شوط جر راح يكون فيه استنزاف للطاقة بشكل كبير. نعم، وأتوقع أنها لين 200 متر الأخيرة، أيضا 300 متر الأخيرة، معالم الشوط ما تكون متقاربة الأسماء. وين راح يكون موقع الصلفة إذا كان هذا الشوط شوط جر؟ الصلفة من الهجن اللي تقوم في آخر الحلال. طيب، أصبحت المنافسة في مقدمة هذا الشوط، شعار المسند شعار السيلية، هجن السيلية تتقدم، هجن المسند تتقدم. في هذه الحالة فهد المهندي راح يحرك ذلوله في النص، راح يصدر عليها الأوامر بشكل مبكر، يلحق الركبان في المقدمة. لا، بكون مع معطيات الشوط على حسب معطيات الشوط. ما راح إذا كان الشوط جر، لا راح أصدر عليها الأوامر وقت ما أصدر الأوامر. إذا راحت الجزيرة وشعار المسند ما حرك مع الجزيرة، بتحرك فهد؟ لا، ما أعتقد. بتصدر أوامرك؟ لا، ما أعتقد. إذن شوط ترقب مبارك. نعم. المضمرين لابد يكونون على يقظة تامة من خلال وجود الأسماء اللي تتعدد، 8 أسماء، 9 أسماء. هناك أوراق دائما ما نراها تتساقط في مسار مثل هذه الأشواط. الحكمة مطلوبة الآن في المساير بالذات. كم يلعب دور المساير في الشوط هذا بالذات؟ 100%. 100%. إذن أي خطأ ممكن يكون محسوب سالم الصندوق. أنا أتوقع أخونا أبو علي اليوم بيطلعونه، ما هو مساير، هو بيضربوا على الصلفة بيطلعونه الريجي. أيضا هذا يعني من أحد الخطط اللي دائما ما تتبع يعني شوط على أكثر الأسماء، يضرب فمن صوت الجهاز تحرك المطير، وهذا يسبب لها استنزاف في الطاقة. نعم، الشوط شوط سيف، هو اللي داش ب8 أسامي، اللي داش بكم اسم،
اتوقع تسمع صوت الضرب عاد يمخرها اليوم تروح تسرح قدام. وبيستنزفون طاقتها. لا ما شاء الله عليها عندها خزن قوي ان شاء الله، نتمنى لها ان شاء الله. دائما الشوط اللي لكن يعتبر استنزاف للطاقه سالم. اكيد اذا المطيه هدت مجهود في وقت مبكر اكيد انه راح ياثر عليه. نعم، اذا هذا اشاره من سالم السندوانه ان اللي داخل باسم واحد ما راح يكون له مكان في ظل وجود هجن السيليه، وكذلك شعار المسند ب8 اسماء. لحظه توضيح، ما قلنا ما له مكان. تفضل. احنا قلنا طال عمرك ان اللي داش باسم والشوط شوط سيف بيكون ان شاء الله حظوظ، بس يعتمد على وين حظوظهم بيحركون عليه وبيضربون وبيستنزفون الطاقه مثل ما ذكرت. شوط السيف بقول لك، شوط السيف معروف من تحت من يقوم ستارت. نعم. اشتغل في الاليات، بعض الحلال يستفز، بعض الحلال تقوم الناس مع صوت الضرب طلعت قدام، وبعض الحلال ما يستفز. يعتمد على النوعيه اللي عندك. مثل من؟ يعني في حلال ما يستفز. يعني الصلفه. الصلفه تستفز على حسب كلام راعيها يقولها تستفز. طيب ابن حفيظ. ديمه من اقوى الاسامي. انجاز صالح بعد القمره بعد من الحلال. ما حد يستفزها. الحلال كله ما ادري عن طبيعه الحلال. انجاز تقوم في المقدمه. انا اللي هي انجاز وين بتكون؟ مع الجزيره في المقدمه؟ لا ما راح تكون مع الجزيره، بس تقوم في المقدمه. الجزيره بتقوم قدام الشوط اذا على ركضها المعتاد، تقوم قدام الشوط وتستفز الجزيره وتبعد من الشوط. لكن شفنا الاشواط اللي طافت اللي فيها كم وكيف، دائما السبق يجي من المراكز الخلفيه. من المراكز 4 اشواط اللي راحت يمكن شوط الامانيات المفتوح هو الوحيد اللي كان عارك وانهى الشوط، لكن باقي الاشواط الثلاثه السبق كله يجي من المراكز الخلفيه. فيه بعد بالعرج الظاهر داش باسم الشاهينيه سعيد بن راشد بن صاحب جربوعي، شفنا له منافسات في اشواط الرموز، يعني لا يستهان، داش باسم واحد. في مشاركه من الكويت عند شو اسمه، في مشاركات يعني مطايا ما شفناها، يمكن اول مره نشوفها في السيف. اوكي، هل نتفق ان شعار المسند وشعار هجن السيليه هم الاوفر حظ في مسار هذا الشوط؟ انا اشوف الحظوظ متساويه مع الملاك الثانيين في هذا الشوط. نعم، طبعا عندي وجهه نظر اخرى من مبارك ان اللي داخل ب8 نفس اللي داخل بوحده، الحظ هناك تساوي. لان اكثر الحلال اللي في الثمان هذا اللي داخل 8 و6 اكثر الحلال بيحرق كروته في المقدمه، بيضربون على الهجن اللي قدام. طيب فالهجن اللي قدام هناك 5 اسماء ولا قاطعك مبارك، هناك 5 اسماء ذكرت لهجن السيليه ورشحت لانتزاع السيف: عنيده، الذيبه، هيبه، كلاسه، الجزيره. نعم، كلها هذه مش حرق اوراق. لكن عندك تعويض، عندك جمره، عندك ديمه، عندك الخزعليه. فالحلال كله تقريبا اليوم اول منافسه لهم نشوفهم مع بعض اليوم، اول مره يجتمعن، اول رمز يعني اول سيف يوضع لهم في هذا الموسم. كلاسه وتعويض شفناها العام الماضي. كلاسه حاصله على كاس شلفه، والجزيره شفناها العام الماضي مع تعويض لما احتلت المركز الثاني. شلفه الثنايا واخذتها كلاسه. الجزيره في شوط سيف المؤسس دفعت تقريبا لين اخر كيلو، لحقتها اللي هي تعويض اسمها نوضه، واللي جن ثاني ثالث على ثرها. فالحلال عندك السنه هذه اول مره يتلاقون السنه في شوط رمز. فاللي بيسبق اليوم مش المطيه، مش اسبق مطيه بتسبق اليوم، تسبق اكثر مطيه جاهزه. المطيه اللي عندها جهوز هي اللي بتاخذ السيف اليوم. شوف حظوظ من وجهه نظرك ولا قاطع انا اشوف ولا قاطع كلامك سالم، من اللي اكثر جهوزيه؟ تعويض في كذا مطيه عندها جهوز، تعويض عندها جهوز، جمره عندها جهوز. تعويض عندها جهوز جاهزه سابقه جاهزه، جاء الثاني وسبقت وركضت. انا اشوف حظوظ السيليه جمره سابقه السنه من صائد الرموز. نعم، انا اشوف حظوظ السيليه يمكن تكون اوفر من المسند. احنا شفنا في الاشواط مشغول فهد في الاشواط المفتوحه شفنا العابر والعديد. نعم. هذا رمز المفتوح الزمون، وهذا يعطي مؤشر طيب للعزبه ان شاء الله المطايا قبلتها زين ان شاء الله. انا بذهامه بس اتوقع الاستهداف يكون من بعض الشعارات الاسماء المرشحه، يعني مثل شعار الهجن السيليه اذا كانت تعويض في مقدمه الشوط راح يحرق عليها احد الكروت اللي كنا نتكلم عنها. تعويض تخر ودائما نشوفها تاتي من الخلف، لكن عندها اندفاعه قويه. لكن هل هو يعني بمعنى ان هناك تاخير في صدور الاوامر عليها على تعويض؟ لا، انا اتوقع انه راح تكون اليوم ضمن دائره الاستهداف من قبل المضمرين راح يستهدفونها. نعم، هي تكون المستهدفه الاولى يعني. الاولى نعم في مسار هذا الشوط. لكن
إنجاز، والجزيرة دائما ما تكون في مقدمة الشوط. نعم. طبيعة ركض طبعا. نعم، فالجزيرة تبعد عن الشوط، تقوم في المقدمة. إنجاز بتقوم في المراكز الخمسة الأولى، لأن شفنا لها اشتراكات السنة، 3 اشتراكات حاصلة أو اشتراكين حاصلة على الشوط الأول، التمهيد الأول والثاني، فطبيعة ركضها تقوم في المقدمة. نعم. السيف الذهبي الترشيح 5 ترشيحات على تعويض لانتزاع السيف الذهبي، ما شاء الله تبارك الله، وفاله الناموس بإذن الله. وكذلك نتمنى الناموس لجميع المشاركين في مسار هذا الشوط، وهو في حد ذاته ناموس للمشاركة، وبالأخص في مثل هذه الأيام وفي هذا المهرجان الكبير الذي يحمل اسم غالي وعزيز على الجميع. عجة عليها ترشيح واحد للشعار المسند، شعار السيوف كما عهدناه دائما. قد يحدث أيضا المفاجأة مع بداية هذا الموسم ومع هذا المهرجان الكبير لينتزع أول السيوف لسنة 2019. التوقيت الزمني أتوقع أنه 18 12 و25 24. ثقيل. أتوقع كسر 20 لأن الدورة ثقيلة. الدورة ثقيلة وفي هواء بعد. 12 و25 ثقيل. أنا أتوقع 12 و 18. كسر 20 ممتاز. لا بينكسر 20. تنكسر 20. إذا سالم السندوانة يتوقع أن يكون التوقيت من 12 و25 إلى 30، ولكن مبارك من 20 إلى 25. الله يجزاك خير. طيب من 20 إلى 25 ما فرقت معنا ب5 ثواني أبو محمد. بس من تحت ال 25 من تحت ال 25 أنت ما حددت، أنا بالعادة دائما احنا على الطلوع. عموما من 25 إلى 20 فهد المهندي مبارك بن ترحيب يتوقعون أنها تكون من 12 و15 وتحت، فلهم التوفيق بإذن الله. خلونا ننتقل إلى أيضا السيف الذهبي المرتقب والمنتظر في شوط هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. نتعرف على الأسماء المشاركة. إذا مشاهدينا الكرام، هذه هي القائمة وهذه هي الأسماء. خلوني أقف على الترشيحات في شوط السيف الذهبي. أقف مع هجن الشقب المرشحة الأولى، هذا الشعار لانتزاع الرمز، مع تيه لهجن الشقب مرشحة، أساطير لهجن الشقب أيضا مرشحة، هامة لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني أيضا مرشحة لانتزاع هذا الرمز، فتحضر المنافسة في مسار هذا الشوط، بالإضافة إلى وجود هذه الأسماء. هجن الغرافة أيضا تتواجد، والعديد من المؤسسات التي دائما ما يكون لها حضورها في مسار هذا الشوط. سالم السندوانة اسم وأسماء عديدة في مسار هذا الشوط حضرت لانتزاع السيف الذهبي. الترشيحات مع تيه هي الأبرز في هذه القائمة لانتزاع الرمز، ولكن مبارك الشهواني يرشح أساطير. مبارك من الأبرز، أساطير ولا تيه؟ الأبرز تيه شفنا لها آخر مشاركة حاصلة على المركز الأول وأفضل توقيت، وأساطير ما شفنا لها دخول السنة، لكن في مؤسسات ثانية بعد عندها هجن قوية. نعم. طيب السندوانة تيه هي الأبرز في مسار هذا الشوط. الشوط أتوقع فيه 29 ناقة في السيف. نعم. كلها ترشح، والتوفيق على الله سبحانه وتعالى. يمكن شفنا هجن الشقب مستواها في المهرجان بشكل عام، حصدت رموز 5 رموز. تيها صاحبة أفضل توقيت في المحلي الخامس مع هجن الشقب ومع سالم الجبران. المعطيات اللي شفناها من تيها السنة هذه تبشر بخير. وبعد هجن الشقب عندهم مع سعيد بن هادي الشهواني. نعم. خذوا 5 رموز السنة هذه، وأساطير عند سعيد بن هادي. فالكفة على حسب ركض الحلال وعلى حسب المعطيات تقول الكفة أنها عند هجن الشقب. عند هجن الشقب من خلال تيه ومن خلال تيها وأساطير. تيها ومن خلال في عندك بعد قري الظبي بعد من الحلال. العام شفنا لها مشاركات وعندك أعتقد ليلة
رابعة على تليلة بعد على السيف وتليلة. نعم. هو 29 اسم في هذه القائمة. فهد 29 اسم في هذه القائمة لو نستعرض أهم وأبرز هذه الأسماء. شوف الكشف. ابرز الاسماء سنه لهجن المرخيه. هجن المرخيه شفنا لها انتقال ملكيات واغلب الصفقات لهذا لاشواط الرموز. محمد اليوم تعبان ولكن هذا يوم مرتقب من الجميع. سنه لهجن المرخيه صاحبه رمز العام الماضي. الهشيميه للشيخ عبد العزيز بن حمد الثاني، شفنا لها عده نقاط في هذا الموسم. روايه للشيخ عبد العزيز بن حمد الثاني كذلك مع المنظم الراشد بن بطي الزعبي، شفنا لها حضور في هذا الموسم. هجن الغرافة داخلة بتقريبا 4 أسماء، مخايل والشامخة ولايف وهتان. الشامخة هي أبرز الأسماء عند المضمر سالم بن عامر المدهوشي. بروة لهجن الشقب للمضمر سالم بن جابر. أتوقع أنها تعزيز لتيها. هي اسمها تيه ولا تيها؟ تيها. نعم. الدوحة للشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد الثاني مع المضمر ملحان بن راشد بن حبيبه، من الاسماء القويه اللي شفنا لها حضور العام الماضي وهذا الموسم. قطنه للشيخ علي بن عبد الله الثاني صاحبه شوط رئيسي عندنا في ميدان شحنيه مع المضمر راشد بن عبد القادر البلوشي. نعم. نشوف اكثر المشاركين من اكثر مؤسسه داخله بهذا الشوط تستهدف هذا الشوط اللي هي مؤسسه هجن الشقب. من الاسماء اللي عند هجن الشقب تحت اداره المضمر سعيد عبد الهادي الشهواني اساطير وتليله وقريه الظبي. ابرزنا اساطير وقريه الظبي. تليله شفنا لها مشاركه التمهيدي الخامس. ابرزهم اساطير وقريه الظبي. نعم. بس انت ترشح تيه اللي مضمر سعيد عبد الهادي ابرز الاسماء اللي عنده. نعم. تيها اللي اخر حضور لها. تيها عند سالم بن جابر الجربوعي. نعم. تيها عند شلون كان حضورها؟ تلحق الامتار الخلفيه في الكيلو الاخير، تكون في المشهد. دفاعتها قويه. نعم. تملك مخزون احتياطي قوي وشفنا حضورها طيب. التوقيت الافضل كان عندها. طيب هامه اللي رشحها صالح الدعباء، موقعها من الاعراب لسعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني مبارك. نعم. هامه. احنا اول شيء بتكلم ابو ثامر عن المؤسسات اللي مشاركين. نعم تفضل. شفنا هجن المرقاب داخله باكثر من اسم. صحيح. لكن على ما اعتقد بيشاركون باسم او باسمين مثل ما ذكرنا بالمرض اللي صاير عندهم في العزبه، وشفنا لهم حصدوا على رمز اليوم، فان شاء الله انها تباشير خير، والتاخير هذا ان شاء الله انه جاء من صالحهم. فاللي هي ريان. هجن الغرافه عندها مشاركات؟ هجن المرقابه لا الغرافه عندها مشاركات، لكن اللي هي الابرز عند هجن الغرافه. نايله ما راح تشارك هجن المرقاب. ما راح تشارك؟ ما راح تشارك، جاتها وعكه صحيه نايله. كذلك غادير ما راح تشارك بعد لهجن المرقاب. فمسيله وريانه. مسيله بعد جايتها وعكه صحيه بس ما ادري بتشارك ولا لا. هذه عند من؟ عند هجن المرقاب ايضا. فبتكون المشاركه الفعليه اللي هي مجرد مشاركه اللي مع ريانه. مع مجرد مشاركه اللي ابي يقف عند هذه. انت الان كانك تقول ريانه بس مجرد للمشاركه فقط، لان ماتها اللي معها في العزبه جاتها حراره وعكه صحيه. هذا المهرجان. نعم. وعكه صحيه. طيب هجن الغرافه الشعار الغرفاوي شفناه في السن الصغير قدم الكثير. نعم. وينافس في السن الكبير. هل قد يكون له من الممكن ان يكون له حظوظ في مساء هذا اليوم لينتزع السيف من خلال الاسماء المشاركه؟ هجن الغرافه مرشح انه ينتزع السيف على الاسماء الموجوده. من؟ اللي هي مثل ما ذكر اخوي فهد اللي هي الشامخه، وكذلك اللي هي اذا تؤكد على خطورتها مثل ما اكد فهد. نعم. وكذلك مخايل. نعم. اسم حلو ايضا مخايل. وبإذا تكلمنا عن هامه ما شفنا لها مشاركات السنه، تو انتقل ملكيتها الى سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد، وللحين ما دخلت في اي مركز السنه في ميدان التحدي، فما اعرف عن ناقه اي انجازات لها السنه. لكن شعار الشيخ عبد العزيز بن حمد عنده الهشيميه وعنده راويه. الهشيميه شفنا لها حصلت الهشيميه. نعم. شفنا لها حصلت على على المركز الاول مرتين، وحصلت وصيفه على مسيله. اي نعم. وكذلك راويه بعد من اخطر المشاركات عند سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد، فداخل ب3 هجن، فمستهدف هذا السيف. كذلك اللي هجن المرخيه عنده سنه واربيجه واتيام وطنا. اتيام حصلت على المركز الاول. طنا. اتيام حصلت على المركز الاول، وسنه حصلت على المركز الثالث في اول مشاركه لها. سنه وطنا. نعم. طيب أنت تروح مع أساطير. أنا رشحت أساطير. نعم. أنت تشوف أن أساطير أفضل من تيه؟
تيها شفنا لها مشاركات وأفضل توقيت عندها. أساطير ما شفنا لها مشاركات. ما شفنا لها مشاركات ورشحتها؟ لأن العام الماضي حاصلة وصيفة على شلف المفتوح، وزلزلة ما حضرت الموسم هذا وحصلت على رمز الثنايا. لحظة، أنت عندك معلومات. نعم. اللي رشحت أساطير وأنت ما شفت ركضها، ولكن رشحت مع أنك أنت شايف ركض تيه. نعم. هنا أقف، أبي المعلومات اللي عندك. المعلومات أساطير ناقص يبوق وجاي ثاني على الشلف العام الماضي، والسنة مضمرها مو مسجلها في السيف إلا هي وقف معي جاهزة. مبارك، العام الماضي ما قصرت. أبي السنة هذه شو المعلومات اللي عندك اللي خلتك ترشح أساطير من غير ما تشوف لها ركض؟ لأن زلزلة ما شفنا لها ركض في سن الثنايا. طيب. عند نفس المالك ونفس المضمر. جميل. وحصلت على الشلفة. حلو. كان ماضيها العام الماضي طيب والسنة ما شاركت، ودخلها في الشلفة الثانية وحصلت على الشلفة. أساطير العام الماضي ماضيها طيب والسنة ما شفنا لها اشتراك، قلنا يمكن تسوي نفس الزلزلة. هذا شيء غير مقنع والله. أبدا والله أنا مش مقتنع. يعني أنت بنيت الترشيح على أنها ممكن تسوي، لكن أنا أقول أن مبارك بن حمد تواصل مع سعيد بن عبد الهادي الشهواني مضمر أساطير وخذ منه معلومات، وسعيد بن عبد الهادي من المضمرين الخطيرين جدا جدا، ومجهز أساطير لانتزاع السيف اليوم، صح ولا لا؟ إن شاء الله. بيض الله وجهك وفالهم التوفيق بإذن الله. كل الأسماء أتت لانتزاع الرمز. خلوني أنتقل إلى أرضية الميدان. الزميل محمد بن بريك بالانتظار، والجميع ينتظر أيضا انطلاق أشواط الفترة المسائية، الأشواط المرتقبة في هذا الختام الكبير. محمد سعد الله أوقاتك، الكلمة عندك مرة ثانية. مساك سعيد أبو ثامر، أنتم ضيوفك الكرام ومشاهدين قناة الريان. بالفعل اقتربنا أبو ثامر من ساعة الصفر انطلاقة أشواط الحيل، الأشواط المرتقبة، شوطين لأصحاب السمو سعادة الشيوخ وشوطين لأبناء القبائل، شوط الشلفة والسيف للهجن المفتوحة وشوط الشلفة أيضا والسيف لأبناء القبائل. معي أحد المشاركين في أشواط الرموز الأربعة المتبقية، سالم بن خديم العذبة. شو محضر الليلة؟ مساك الله بالخير، طال عمرك، شلونك؟ الله يسلمك. محضرين الشاهينية في شوط العمانيات. شوط العمانيات. نعم. كم مطية مشاركة معه؟ معها 24 أو 23 نعم. تقريبا. وأبرز المشاركات في الشوط المرشح؟ والله معها مطايا قوية وعلى ما قال. في توتر شورها عندها طال عمرك. أكيد في توتر، أنت عملت اللي عليك والباقي توفيق من الله سبحانه. أكيد في توتر كل مالك أنت على سبيل المثال. أكيد متوترين. توقعك الشوط كيف بيحسم؟ والله يمكن آخر 200 متر. آخر 200 متر. نعم. سالم بن خديم، فالك التوفيق والناموس وفال الشاهينية. شكرا يا سالم، الله يوفقك. إذا سالم هذا أحد المشاركين في أشواط الرموز الليلة، كل الاحتمالات واردة، كل التوقعات واردة. سالم في العام الماضي شاهدنا في مثل هذا المهرجان المركز الثاني والثالث من خارج مؤسسات هجن أبناء القبائل، أشواط هجن أصحاب السمو سعادة الشيوخ أيضا التكهنات كثيرة بشأنها، كذلك شوط سيف أبناء القبائل السيف الذهبي، التكهنات واردة، المؤسسات حاضرة، مؤسسات أبناء القبائل بكل ثقلها سالم، ولكن هناك أسماء فردية عند بعض الملاك ممكن يكون لها الليلة نصيب. الأسد نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. نوعدكم سالم بإثارة تاريخية تسجل في ميدان التحدي في مهرجان المؤسس في هذا العام. وأيضا مثل ما تشاهد سالم الآن الشوط أبناء القبائل، شوط الشيوخ الآن انتقل إلى الستارت، وشوط أبناء القبائل الآن أو هذا شوط أصحاب السمو سعادة الشيوخ لأشواط الحيل العمانيات بدأ الآن تجهيزه في المراحل الأخيرة والمراحل النهائية لانطلاقة هذا الشوط. في التحضير بو ثامر الليلة أجواء تنافسية رائعة. نعم. أجواء مثيرة مثل ما تشوف بو ثامر هذا العدد الكبير. نعم محمد، الترشيحات في شوط أبناء القبائل هجن أبناء القبائل ذهبت مع تعويض. هناك ترشيح واحد على عجة مع شعار المسند. محمد، من نتوقع؟ خصوصا انك في عمليه ايضا التعليق على مسار نعم. هذه الاشواط وقريب ايضا من ملاك ومحبي هذه الرياضه، الشارع الرياضي ماذا يقول؟ الشارع الرياضي في العام الماضي سالم كان المركز الاول نوضه، المركز الثاني والثالث من هجن ابناء القبائل. ممكن ان يتكرر السيناريو، تعويض وصيفه السيف في رصيدها سيف. عجه حاصله على المركز الاول في اخر مشاركه في المحل الخامس. هناك اسماء ايضا حاصلة على المراكز أولى ومسجلة توقيت مميز في أشواط رئيسية سالم. السيناريو أن المسند بيكون هو صاحب السيف
الذهبي وتعويض في المركز الثاني؟ ربما سالم المسند دافع بأوراقه الثقيلة الليلة، هجن السيلية دافع بأوراقها، هجن التحدي مع ابن عقيل أيضا ورقة رابحة، أيضا عندك مكرمة عند ابن حفيظ حاصلة على المركز الأول وناقة ترشح، أيضا راهية اللي انتقلت ملكيتها لخليفة بن خليفة اللي هي ديمة محمد، مكرمة ديمة الحين اللي هي ديمة أيضا مرشحة ترشيح قوي. نتوقع سالم السبق الليلة يحسم في آخر 500 متر إلى 600 متر نظرا لقوة الشوط وللتخطيط اللي راح يتم فيه. سنرى سالم تخطيط، سنرى أوراق، سنرى أيضا منافسات شرسة على انتزاع السيف بلا شك، وهذه دائما عملية ما تكون في مثل مسار هذه الأشواط. محمد، التوقيت الزمني، هل الجو عندك مناسب لتحقيق توقيت زمني؟ التوقيت يقاس بتوقيت الزمور اللي شاهدناها قبل قليل، ربما 36 43 48. الزمور دائما تكون في هذا السن تيمها أثقل من الحيل. نعم، لكن في الفترة الصباحية سالم سجل توقيت وعشرينات 22 أو 24. نعم، يعني 20 تنكسر اليوم، ربما تنكسر 20 سالم. هذا شيء متوقع في ظل وجود الهجن ونوعيات الهجن الموجودة. نعم. خيرة الموجود، ولكن الجو فيه شوي هواء ربما يحد من التوقيت الزمني، فيه هواء الليلة. بالنسبة لتيه وأساطير، جميعها أسماء مرشحة، أسماء لها كل المشاركين سالم في شوط السيف. الشارع الرياضي شو يقول محمد؟ الشارع الرياضي من يرشح؟ يعني ما وجدت المعظم مع تيه المحللين سالم، ولكن في اختلاف وتباين في وجهات النظر وفي الترشيحات ما بين المرشحين. الليلة كل المرشحين انقسم الشارع الرياضي نظرا لقوة الأسماء. لو وجد مثل نوضة لتم الإجماع، لو وجد مثل نوضة إذن أنت تستبعد مثل نوضة يا محمد اليوم. نعم، نوضة مثل ما ذكرنا أم السيوف وعملة نادرة وصعب أنها تتكرر، وربما المفاجآت واردة أبو ثامر. ممكن مثل ما وعدنا مبارك العسكري، أن وعدنا أن يحقق الليلة من خلال برنامج لسالم أن يحقق الليلة مفاجأة واسم ما بعد سبق لها أن أخذ رمز. من مبارك العسكري؟ هو مع من مبارك؟ مبارك العسكري أحد الطاقم التابع لعزبة ناصر بن عبد الله المسند مع المنظم البروفيسور محمود بن محمد الوهيبي. نعم صحيح. وكذلك أيضا يقف خلف تضمير ناقة سعادة الشيخ عبد العزيز اللي مشاركة في السيف الذهبي. أيضا فالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. شكرا محمد بن بريك. محمد من الأسماء الحقيقة اللي دائما ما يتابع هذا الموروث ويتابع هذه الرياضة بأهم وأبرز نتائجها، وكذلك من المعلقين اللي دائما نسعد بتواجدهم في التعليق على مثل هذه الأشواط، أشواط الختام. الجميع يرتقب هذه الانطلاقة، انطلاقة هذا الشوط. وين راح نشوف المنافسة بشكل قوي؟ في شوط هجن أبناء القبائل ولا في شوط هجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ؟ والله أنا أشوف يظل طبعا غياب مؤسسة هجن الشحانية تعطي المساحة أكبر للعديد من هذه المؤسسات لتحقيق الإنجازات الكبيرة. والله أنا أشوف أن في الكيلو الأخير الشوطين كلها تحمل شعارات مختلفة. نعم. تحمل أعداد كبيرة وهجن لها إنجازات قوية وراح يكون لها ثقلها أيضا. نعم، أتوقع أن الشوط الاثنين هذه كلها راح تكون من أقوى الأشواط حتى على مر السنين اللي طافت. طيب، في عجالة فهد المهندي رشحت نو صايد الرموز في العمانيات. نعم. طبيعة ركضها نو تقوم الصفوف الخلفية وتلحق في الأمتار الأخيرة، وشفنا حضورها طيب في هذا الموسم. نعم، طبعا هي الأبرز في شوط الحيل العمانيات. نو هي الأبرز لانتزاع الرمز. جواهر يرشحها صالح الدعباء. سالم السندواني أيضا لانتزاع الشلفة الفضية، وكذلك والوال يرشحها راشد السعدي لانتزاع الرمز. الشلفة الذهبية في الأشواط المفتوحة للعمانيات، في أشواط مفتوحة شوط العمانيات مع الوذنة لهجن الشحانية ومع جابر بن سالم بن فاران المري. إجماع على أن الوذنة في شوط العمانيات الحيل سوف تنتزع الشلفة الذهبية. الوذنة هي الأبرز. الوذنة من العام الماضي وعليها إجماع. نعم، العام الماضي. من راح ينافسها من وجهة نظركم؟ سالم سندوانة. والله الوذنة مهمة، يمكن تكون أقرب واحدة. نعم. مهمة عند من؟ نعم، عند هجن الشحانية مع محمد بن خالد المشاغب. نعم. نعم، مهمة، هي من أخطر المشاركات على الوذنة. فهد مهمة اللي تكون حصلت على المركز الثاني على تيها في الشوط الأول. نعم. على تيها، وصاحبة شوط رئيسي بعد. وصاحبة شوط رئيسي. إذن شوط العمانيات لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ ينحصر مع الوذنة، وكذلك
شو اسمها؟ مهمة. وعندك بعد منثورة ما ننساها، منثورة بعد صاحبة رمز. صاحبة رمزين. منثورة بس يمكن مشاركاتها السنة تجهيزية. نعم. اتوقع بعد تكون في المشهد. يكون لها حضور او تكون في المشهد. طيب سالم، طبيعة ركض جواهر لشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية، الشعار خطير. طبيعة ركض جواهر تقوم خلف المراكز الخمس الأولى. نعم. ونهايتها طيبة، شفناها في المحل الخامس، حلت وصيف أعتقد على الشوط الرئيسي على بكرة غانم منصور. على جمرة نعم. فركضها طيب، والناقة شفنا منها ركض مؤشر انها تصاعدي. شاركت في المحليات السنة هذه؟ المحل الخامس نعم. في المحل الخامس. أي مركز؟ جاء الثاني. على تعويض. على تعويض. طيب، والوال رشحها راشد السعدي. راشد أكيد عنده معلومات عن الوال الشعار المسند، هو الترشيح الوحيد. الوال صاحبة رمز العام الماضي، وحصلت على المركز الأول في التمهيدي اللي طاف، اللي هو الرابع. العام الماضي حصل على رمز العمانيات الثنايا. ما شاء الله تبارك الرحمن. آخر إنجاز لنو مبارك؟ نو سبقت التمهيدي الأول والثاني والثالث والرابع والخامس، جبنا لها مشاركات مش من المستوى المطلوب، لكن اتوقع انها اسمها تجهيزها للركض هذا بيكون افضل من التمهيدي بيكون اقوى. نعم. طيب، لو نطرح اسم في شوط السيف، غابت المؤسسات العملاقه، من ممكن يكون هو صاحب السيف من الاسماء الفرديات؟ وجهه نظر فهد. اخطر الاسماء تعويض، اسم فردي لابن وسام، وكذلك الخزعليه الخليفه بن خليفه العطيه اللي انتقلت ملكيتها من عند بن حبيشه، وديمه لسالم بن ناصر بن حفيظ. هذه ثلاث اسماء اللي انا اشوفها انها الخزعلية عند خليفة بن خليفة. نعم، اللي هي راهية بن حبيشة. سابقة. هي وش انجازاتها؟ ما انسبقت السنة. لها 3 اشتراكات. اول اشتراك تجهيزي حلت على المركز الثاني في الشوط الاول انتاج. نعم. خيل. والاشتراكات الثانية كلها سبق في شوط الانتاج الرئيسي. درسنا سيارة في العام في سن الثنايا. كان لها مشاركات السنة هذه في المحليات؟ نعم. 3 اشتراكات. 3 اشتراكات متتالية. أول اشتراك وصيفة، لا مو متتالية. من 6 ولا من 8؟ من الثمانية اشتراك سبقت. يعني شاركت من 8 وسبقت. واللي حلت عليها وصيفة هي راعية شركة الإنتاج اللي هي غادة اللي بمقارح. نعم. هي حلت عليها وصيفة التمهيدي الثامن، ولكن راعيها شاف انها ترحل الاشواط المفتوحة. الترحيل هذا في ظل وجود اسماء. لا، اسم قوي، وله اتوقع انه يكون له حضور. نعم. اللي هي الخزعلية. نعم. بنسبة كم حضورها؟ 70%. 70%، هذا رقم كبير. نعم. إذن هي اللي راح تنافس تعويض. نعم. اسم مرشح. هي اسم مرشح من الدرجة الأولى. طيب، هو مرشح بس أنتم ما رشحتوها؟ احنا رشحنا تعويض، حضور تعويض السنة بعد سابقة، ووصيفة سيف العام الماضي. وتعويض خاضت أشواط السيوف وبين مستواه ثابت. أنا أقول لك بين 3 بتكون خطر على السيف. عجة والخزعلية تعويض. عجة وتعويض والخزعلية كلها 3 هذه بتكون من الأسامي اللي بنشوفها. والخزعلية هي اللي راح تكون في دائرة المنافسة. الشوط هذا راح يبان في آخر 200 متر. ال3 كلها تلحق وتأخر، وكلها طال عمرك أقوى. الله سبحانه، توفيق على الله سبحانه. طيب، وين راح يبان الشوط؟ هذا شوط سيف، إذا ما قطع البودر لا تامن. طيب، ننتقل لنتابع أشواط الفترة المسائية، الأشواط المرتقبة. فالهم التوفيق بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير، حيث نجدد بكم اللقاء في ختام مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نرحب
بهذا المقدم الكريم، مقدم سعادة الشيخ جوعان بن حمد آل ثاني يحفظه الله ويرعاه، لمتابعة فعاليات يوم الختام. مرحبا بسموكم الكريم. ولو علمت الدار بمن زارها لابتسمت ثم باست موطئ القدم، وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. إنه يوم المهرجان، الجميع فائز وسعيدا مع ختام مهرجان المؤسس في ظل الدعم الكبير واللا محدود من سيدي أمير البلاد المفدى حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني، ودعمه لهذه الرياضة العزيزة. لقد كان لدعم صاحب السمو أمير البلاد المفدى الفضل في التطور الكبير الذي يشهده عالم سباقات الهجن القطرية، والذي تنظمه اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. ولأن مهرجان المؤسس بداية المهرجانات والسباقات الكبرى في الشحانية، ونجاحه المتميز يعطي مؤشرا جيدا لما تكون عليه باقي السباقات، لا سيما أننا لا نبحث عن مجرد النجاح، ولكن هدفنا التميز في ظل الدعم والمساندة التي نجدها من صاحب السمو أمير البلاد المفدى. نهنئ جميع الفائزين بالرموز في جميع أيام المهرجان. يستعد مشاهدينا الأعزاء الشوط الأول، شوط العمانيات لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. شوط الشلفة الفضية ينطلق على الهواء مباشرة في هذه اللحظات، وأرحب بالزميل محمد بن عايض الصواط. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة في مسك الختام في منافسات أشواط الرموز، رموز الذهب ضمن هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق شوط العمانيات، شوط خاص بالحيل الشلفة الذهبية زايد المرسيدس، هنا على أرضية ميدان الشحانية في منافسة مسائية في حضور مميز. على بركة الله تنطلق هذه الأسماء، تتواجد هذه الشعارات في هذا الشوط الخاص بشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. على بركة الله أبدأ وأتابع، أبدأ وأراقب شوط الذهب، الشلفة الذهبية. أبدأ مع البداية، أتابع أول المراكز، أبعاد هنا على الصدارة، أبعاد أنتم ولا قريبين، أبعاد هنا تقود هذه الأسماء. تبدأ بشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية، ويبدأ المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم أبعاد على مقدمة الشوط، بينما أتابع الوذنة القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران، يتقدم مع الوذنة مع ثاني المراكز، بينما أتابع العزوم القادمة مع ثالث المراكز لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فاران من يقدمها في هذا الانطلاق في هذا التحدي. بينما عبرت العبور لهجن الشحانية مع رابع المراكز بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. خامس الأسماء، يا مرحبا بمنثورة، وصلت منثورة لهجن الشحانية، وصل المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن شمعة تتقدم لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني، راشد بن عبد القادر البلوشي من يتابعها في التضمير، من تنضم في هذه اللحظات إلى دائرة النداء إلى الخمس المراكز الأولى. الله الله، شلفة في الانتظار، شلفة العمانيات زايد المرسيدس. الله يا البداية، الله يا الصدارة. أبعاد تنطلق على أول المراكز لهجن
لهجن الشحانية. بدأ المشاغب يقدم أبعاد هناك مع البداية والصدارة. الله يا القادمة، وتابع الوذنة القادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية بقيادة وتضمير جابر بن سالم بن فهران. يقدم الوذنة مع ثاني المراكز، ولكن الله يا القادمة وتابع شمعة هنا بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم. الثاني تتقدم، تنطلق مع ثالث المراكز. وصل البلوشي، وصل ويقدم ايضا شمعة راشد بن عبد القادر. البلوشي هنا يتقدم مع هذه اللحظات. العزوم من الجانب الاخر لهجن الشحانية القادمة مع رابع المراكز بقيادة جابر بن سالم بن فهران. وصلت العبور، عبرت العبور إلى خامس المراكز لهجن الشحانية، ويتابعها بالتضمير الشبل جابر بن سالم بن فهران. منثورة قادمة، منثورة تتقدم في هذه اللحظات بالشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية. يقدم منثورة محمد بن خالد العطية. الله يا الشلفة، الله يا الشلفة، الذهب لهذه الأسماء لشوط العمانيات مشاهدينا الكرام. ولكن أعود من حيث بدأنا هناك مع الصدارة، مع المسار الأول. أبعاد على مقدمة الشوط لهجن الشحانية. يقدم أبعاد، يتابع أبعاد، يضمر أبعاد. المشاغب من لا يعرف المشاغب، من لا يعرف العطية يتقدم. الله يتقدم هنا أيضا من قدم لنا معارك. الله يا أبو خالد يتقدم، يحمل هذا اللواء، لواء هجن الشحانية، اللواء الأدعم. يتقدم على البداية، ولكن الوذنة قادمة مع ثاني المراكز لهجن الشحانية. الله يا الشبل جابر بن سالم بن فهران يتقدم مع ثاني الأسماء. وصلت شمعة لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني. راشد بن عبد القادر البلوشي، خطير البلوشي القادم مع شمعة. من تتقدم مع ثالث الأسماء، وهنا منثورة. الله يا منثورة، مرحبا بمنثورة القادمة مع رابع المراكز مع انتصاف المسافة. تتقدم منثورة لهجن الشحانية، ويتابعها في التضمير محمد بن خالد العطية في شلف العمانيات، في شلف الذهب. الله شوف القادمة. وصلت العزوم لهجن الشحانية، تتقدم مع خامس المراكز بقيادة ومتابعة جابر بن سالم بن فهران. يقدم العزوم، ولكن شوف الاسم القادم، شوف التحديات. وصول من مهمة، وصلت مهمة في هذه المهمة القادمة مع خامس المراكز لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. ولكن العودة إلى الصدارة، إلى مقدمة الشوط. شوف هناك البداية، شوف التحدي والانطلاق على الصدارة. أبعاد على مقدمة الشوط، وهنا الوذنة قادمة. أبعاد والوذنة هنا حاملة هذا اللواء، لواء هجن الشحانية باختلاف المضمرين. هناك العطية، وأيضا أتابع الانطلاق. هنا الثاني المراكز من الوذنة لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بن فهران. ويقود أبعاد من تحتل المركز الأول محمد بن خالد العطية. ولكن شمعة قادمة في هذا التحدي لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني. راشد بن عبد القادر البلوشي يتابعها بالتضمير القادمة مع ثالث المراكز، بينما أتابع
منثورة لهجن الشحانية تتقدم مع رابع الأسماء بمتابعة محمد بن خالد العطية. شوف القادمة وصلت مهمة لهجن الشحانية ويتابعها في التضمير المشاغب. الله يا الشلفة الغالية في هذا المساء، الشلفة الذهبية. مشاهدين الكرام متابعينا، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. الوذنة غادرت وأتابع الوذنة وانطلاقة الوذنة، ولكن أتابع هناك التحدي مشاهدين الكرام والانطلاق من الوذنة لهجن الشحانية بمتابعة الشبل. جابر بن سالم بن فهران يقدم الوذنة، بينما أتابع ثاني الأسماء. وصلت أبعاد، انطلقت أبعاد لهجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم منثورة. وصلت منثورة. هذا الاسم الخطير، منثورة الأسطورة القادمة مع هذه اللحظات في أجمل صورة. الله يا المشاغب، بدأ بالتقدم ولكن بدأ الهجوم. بدأنا بالاقتراب، الكل قادم. وصلت العزوم، عزمت العزوم في هذه اللحظات القادمة مع رابع المراكز لهجن الشحانية. يتابعها في التضمير جابر بن سالم بن فهران يقدم العزوم. الله بينما أتابع هذه اللحظات مهمة في هذه المهمة لهجن الشحانية. يتابع المشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن أعود الله لافتة 1500 ما تبقى عن الشلفة. الله يا الوذنة غادرت بالذهب، انطلقت على الصدارة لهجن الشحانية بقيادة الشبل. جابر بن سالم بن فهران يقدم الوذنة على الصدارة والبداية، ولكن الخطورة. أتابع الأسماء، أتابع التحديات القادمة مشاهدين الكرام. بدأ الهجوم، وصلت مهمة لهجن الشحانية. وصل المشاغب. الله عزمت العزوم. منثورة تراقب الموقف، شلف العمانيات، شلف الذهب مشاهدين الكرام مع الكيلو الأخير، الكيلو الخطير. ولكن منثورة قادمة، والعزوم على الصدارة. الله الوذنة منثورة قادمة. الله العزوم منثورة والعزوم ومنثورة. الله الشلفة العمانيات عزمت العزوم، انطلقت العزوم مشاهدين الكرام مع مقدمة الشوط، مع الانطلاق الأول. العزوم مع الصدارة، مع البداية لهجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فهران يقدم العزوم مع شلف العمانيات. الذهب يبي له عزم، والعزوم عزمت العزوم، انتصرت في هذا الشوط. الله العزوم بهذا الشعار ندعم شعار هجن الشحانية، تخطفي أول رموز هذا المساء. الله يا العزوم، مشكور يا الشبل من قدم لنا العزوم جابر بن سالم بن فهران. هنا مع اللحظات الأخيرة العزوم شلف الذهب، سجلوه دونوه مع العزوم. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للشبل جابر بن سالم بن فهران على هذا الفوز والانتصار. شلف العمانيات، شلف الذهب مع العزوم. ثاني المراكز وصلت منثورة لهجن الشحانية. ثالث المراكز كان الوصول من مهمة لهجن الشحانية. رابع المراكز وصلت ند لهجن الشحانية. وخامس المراكز وصلت مشاهدينا الكرام العبور لهجن الشحانية. أول رموز الذهب مشاهدينا الكرام ذهبت
مع العزوم تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتانية للشبل جابر بن سالم بن فهران من قدم لنا العزوم في هذا الشوط. مشاهدينا الكرام خاطفة الشلفة الذهبية زايد المرسيدس شوط العمانيات مع العزوم مشاهدينا الكرام. والتوقيت الزمني 12 دقيقة 20 ثانية 36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمؤسسة هجن الشحانية والثانية للشبل جابر بن سالم بن فهران منثورات في المركز الثاني ب 12 دقيقة 25 ثانية 80 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهنئة للمشاغب محمد بن خالد العطية بينما وصلت مهمة في ثالث المراكز ب 12 دقيقة 27 ثانية 18 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن، بسم الله المنان، بسم الله العلي القدير رفيع الشان. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام، أحييكم وأرحب بكم في موعد يختلف عن المواعيد وهو أشبه بيوم العيد، تلتقي فيه نخبة الهجن العربية الأصيلة في هذا اليوم يوم التكريم لنا جميعا بهذا الحضور رفيع المستوى، حضور سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه. مرحبا بالطلة اللي تبهج الخاطر، طلة اللي يبرح الدرب لاصحابه، له يمين كنها واب للماطر وتضمد جروح من الوقت منصابه. مرحبا بهذا الحضور أيها الإخوة المتابعون، أحييكم وأرحب بحضراتكم في هذه الأمسية الرئيسية الذهبية. أحييكم في شوط الذهب، في شوط السيف الذهبي الخاص بهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. هذا السيف الغالي، هذا السيف المرتقب، سيف تقشعر منها أبدان المضمرين. الله يعين المضمرين اليوم. هذا السيف الذهبي لهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة، بالإضافة إلى جائزة لصاحب المركز الأول 2,000,000 ريال قطري لمن يفوز بهذا الشوط. نتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. نبدأ مع هذا الشوط، شوط الحيل، شوط رئيسي، شوط حساس، شوط مرتقب، شوط ناري. ننطلق مع هذه الأسماء معلنين حضور صاحبة المركز الأول. صاحبة المركز الأول هنا قطنة على المركز الأول لسعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني مع راشد بن عبد القادر البلوشي في المتابعة والتضمير. المركز الثاني، المركز الثاني ينطلق شعار هجن الشقب على المركز الثاني. هذه الفراشة، الفراشة على المركز الثاني، أحد الأسماء المنطلقة في هذا الشوط بقيادة من؟ بقيادة الهادي. الهادي لا هدوء يا الهادي اليوم، ما في أي هدوء، ما في أي هدوء يا سعيدة بن عبد الهادي يا الشهواني الذي يقود الفراشة في مقدمة هذا الشوط حاملة لهذا الشعار الخطير والكبير، شعار هجن الشقب. المركز الثاني كما أعلنت قبل قليل انطلاقتي قطنة على المركز الثاني بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الله بن ثاني بن جاسم آل ثاني مع راشد بن عبد القادر البلوشي. المركز الثالث يتقدم شعار آخر واسم آخر من شعارات هجن الشقب. مرحبا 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 بهذا الاسم. هذه قرية الظبي على المركز الثالث، على المركز الثالث تقود وتنطلق مع هذا الشعار العملاق، شعار هجن الشقب على المركز الثالث. المركز الرابع من الجانب الآخر طنا على المركز الرابع لهجن المرخية بقيادة محمد بن حميد الوهيبي على المركز الرابع. المركز الخامس من؟ المركز الخامس، المركز الخامس الدوحة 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 الدوحة. الاسم الغالي، الاسم الغالي، اسم عاصمة
عاصمة الرياضة الدوحة تنطلق بالمركز الخامس، هنا حاملة لشعار سعادة الشيخ عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن آل ثاني بقيادة هادي بن جار الله بن علي بن جار الله. هذا النداء الأول يا متابعين إعلاني للمراكز الخمسة الأولى. معنا تغيير، حصل تغيير في هذا المسار. انطلاقة المركز الخامس، هذه بروة على المركز الخامس لهجن الشقب بقيادة سالم بن جابر بن جبران على المركز الخامس، ويتدخل شعار الغرافة في هذا المسار. لكن المراكز الخمسة المصرح لنا كمعلقين بإعلانها، المراكز الخمسة الأولى، القيادة وين؟ القيادة مع الهادي. لا هدوء اليوم، لا هدوء يا سعيد يا بن عبد الهادي يا الشهواني، اليوم لا هدوء. الذهب أمامك هناك، السيف الذهبي بالانتظار ينتظر واحدة من هذه الأساطير المنطلقة، واحدة اللي بتسجل حروفها من ذهب اليوم. سيكتب التاريخ الاسم الذهبي اليوم، سيكتب اسما من هذه الأسماء، اسما ذهبيا سيسطر بالذهب، سيسطر بالسيف الذهبي اليوم مع هذه الشعارات. يوه الغرافة قادمة وخطيرة مع مخايل هجن الغرافة. القيادة عند سعيد بن راشد الزعبي. المركز الرابع الجربوعي يتقدم حاملا لهذا الشعار منطلقا مع بروة على المركز الرابع مع شعار هجن الشقب. المركز الخامس دوحة أخرى تنطلق بالمركز الخامس حاملة لشعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني مع ملحان بن راشد بن حبيبة. يا سلام، السيف الذهبي يا اخواني. الله يعين المضمرين من هذا الشوط، المضمرين الاعزاء الكرام. السيف يا سعيد يا بن عبد الهادي الشهواني اللي حقق 5 رموز مع شعار هجن الشقب، 5 رموز ذهبية مع هذا الشعار، شعار هجن الشقب اللي يعود لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني الحاضر اليوم، المشرف اليوم بهذا الحضور. هذا هو الشعار ينطلق على المركز الأول، وهذه قرية الظبي، الاسم الغالي عنده، الاسم الأغلى مع هذا الشعار، مع المركز الأول، مع الصدارة. يبحث عن السيف الذهبي اليوم. لمن يا أخواني؟ لمن من هذه الأسماء؟ شعارات تضغط وأخرى تتربص. هذه مواجهة تكتيكية بامتياز، توزع الجهد بين هذه الأسماء، وكذلك أخذ الحيطة والحذر من المضمرين. وعلى المساير أن يبقى يقظا لأن الخطأ البسيط يكلف الكثير يا سعيد يا بن عبد الهادي. الخطأ البسيط يكلف الكثير في هذا الشوط. الليلة ليلة الذهب، ليلة السيف الذهبي. ملحان بن حبيبة تصدر المشهد براشد مع المركز الأول، مع الدوحة الاسم الأغلى شعار سعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني بقيادة ملحان بن راشد بن حبيبة. المركز الثاني شعار هجن المرخية، على المركز الثاني بقيادة عوض بن سعيد بن هدوب الوهيبي مع شعار هجن المرخية. المركز الثالث قرية الظبي على المركز الثالث بشعار هجن الشقب مع المضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الرابع شعار من شعارات سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني مع المركز الرابع. خطير هذا الاسم. المركز الخامس مرحبا بتيها، هذه اللي رشحوها الاخوان، هذه اللي ما فيها طب
تيها تتواجد، ما فيها حيلة، ما فيها حيلة على المركز الرابع. إلى المركز الثالث تتقدم، عينها على الذهب، عينها على الذهب، عينها على الذهب. يا سلام يا بن جبران، يا بن جبران، يا بن جبران. الليلة هذه واضحة ليلة فراق، حاولت أعديها وعيت تعديها بن جبران. هذه تيها بالمركز الثالث حاملة للواء وشعار هجن الشقب. على المركز الثالث، على المركز الثالث يقودها سالم بن جابر الجربوعي. المركز الرابع قري الظبي، قري الظبي بشكلها بأدائها المميز، حاملة لنفس الشعار، شعار هجن الشقب اللي يعود لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني بمتابعة المضمر سعيد بن عبد الهادي الشهواني. الشهواني السيف، السيف، السيف يا اخواني. ولع السيف، ولع، ولع السيف، دخن السيف. السيف الذهبي لمن؟ تيها يا تيها يا تيها يا تيها يا تيها. اساطير قادمة، مرحبا باساطير، مرحبا باساطير. وصلت الاسطورة، وصلت المرشحة اساطير الشقب على المركز الثاني تتقدم. وقري الظبي قادمة بكل قوة. سعيد بن عبد الهادي الشهواني، يا سعيد يا بن عبد الهادي، الامور تبغي لها هداوة شوي، هداوة شوي يا سعيد يا بن عبد الهادي. هذه تيها الكيلومتر الاخير. السيف بان، السيف بان، السيف الذهبي، السيف الذهبي لمن؟ لمن من هذه الشعارات؟ السيف الذهبي شعار الغرافة. قادم يا بن جبران، قادم يا بن جبران. السيف راح يا بن جبران، لا يروح السيف يا الشهواني. الله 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 الله. السيف الذهبي سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني مع تيها، مع تيها. اساطير، اساطير القادمة بكل قوة، القادمة هتان، هتان الغرافة، هتان الغرافة. تيها يا تيها، حرك الحديدة، حرك الحديدة يا جربوعي. السيف، السيف لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني وانجاله الكرام. السيف الذهبي، السيف، السيف، السيف. حيوها، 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 حيوا تيها، حيوا سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني، حيوا هجن الشقب. السيف الذهبي، السيف الذهبي لسعادته، السيف الذهبي، السيف، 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 السيف يا بن جبران. السيف مع شعار الشقب. تهانينا، تهانينا والناموس لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني على اتزاع وتحقيق تيها للسيف الذهبي. السيف مع شعار هجن الشقب. تهانينا والناموس لسعادته على هذا الانتصار. تهنئة للمضمر سالم بن جابر بن جبران. المركز الثاني، المركز الثاني هتان لهجن الغرافة بقيادة المضمر سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث، المركز الثالث قري الظبي لهجن الشقب بقيادة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الرابع، المركز الرابع يا اساطير لهجن الشقب بقيادة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الخامس، المركز الخامس النعامة بالمركز الخامس لهجن الشقب. تهانينا والناموس. أيها الإخوة المتابعون على الهواء مباشرة تتابعون التهاني لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني مالك هذه الإمبراطورية الكبيرة. وتهنئة، وتهنئة من الحضور لسعادته على هذا الفوز وانتزاع الذهب. الذهب، الذهب، الذهب اليوم غير الشوط الذهبي، الشوط الناري، سيف السيوف لهجن الشقب. تهانينا والناموس لهجن الشقب على انتزاع وتحقيق السيف الذهبي مع هذا الشعار العملاق. تهانينا والناموس. تهنئة للمضمر سالم بن جبران المري الذي قاد تيها بهذا الشوط. تهانينا والناموس. إذا سيف السيوف ينتزعه ويحققه شعار هجن الشقب مع تيها خاطفة السيف. التوقيت الزمني 12 دقيقة 23 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهنئة لسعادة
سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني الحاضر والمتابع لتيه خاطفة سيف السيوف تهانينا والناموس. المركز الثاني شعار هجن الغرافة القادم بالمركز الثاني حل وصيفا بشعاره مع هتان. التوقيت الزمني 12 دقيقة 28 ثانية، جزئين من الثانية تهانينا والناموس. أيضا للمضمر سالم بن عامر المدهوشي بعد أن نهني سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني مالك هجن الغرافة وأنجاله الكرام. بينما قري الظبي هذه الغالية هذه المحبوبة حلت بالمركز الثالث 12 دقيقة 30 ثانية 3 أجزاء من الثانية. هذه قري الظبي بشعار هجن الشقب وبقيادة الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. تهانينا والناموس للجميع. تهنئة نزفها على الهواء مباشرة لسعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني مالك هجن الشقب على انتزاع سيف السيوف في هذا المساء، السيف الذهبي. تهانينا والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. على بركة الله وتوفيقه ينطلق متابعينا الكرام الشلفة الفضية للحيل العمانيات، ومن مسافة 8 كيلومترات 25 اسما مشاركا من أجل الشلفة الفضية. هنا الشاينية، هناك تارة، الشامخة وجبارة، هول والصمود، الشاينية ومواجيب، هوايل وجبارة، العنود وطيش، الزبارة وسلابة، العقبة وحفلة، زعفرانة وولوال، نو وتهاني، جواهر وشموخ، المزن ومشكورة. متابعينا الكرام، أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أتقدم مع هذه الأسماء الكبيرة، هذه الأسماء المميزة، هذه الشعارات التاريخية هنا في يوم التاريخ. متابعين الكرام، يهل الهجنة لصايل سريعات الخطى، التنافس فيه لذة وللناموس شان. لانطلق شوط التحدي بعد طال البطا، وكل شغموم على بكرته حط الرهان من البداية. جل عن مثل شريد القطا، مستذيره كان يرزم وراه جبخان، بالمتون يداح من الهوى فوق الوطا، والوطا مشتاق للركض والخف الليان. الله الله، أتقدم مباشرة مع المركز الأول، أتقدم هنا مع شموخ في مركز الشموخ، في مركز العلياء سعد بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يتواصل هنا مع المركز الأول بحثا عن الشلفة الفضية. المركز الثاني وصلت متابعينا الكرام، وصلت نو مع المركز الثاني منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يتواصل هنا. غانم بن منصور الخيارين هنا مع نو على ثاني الأسماء. المركز الثالث تتقدم الصمود، هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري هنا مع الصمود. اصمد يا الهاجري يصمد. الله الله، ولكن غيرت المزن. عبد الهادي بن محمد بن عبد الهادي بن هليل يتواصل هنا مع المزن، غيرت وانطلقت مع المركز الثالث. المركز الخامس هنا أراقب شعار ملك السيوف، هنا شعار المسند، هنا مع العقبة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يتقدم هنا مع العقبة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدين الكرام للخمسة المراكز المتقدمة المتصدرة هنا في شوط
الشلفة الفضية زايدا مرسيدس بالانتظار للفايز بالمركز الأول. أعود مع شموخ يا شموخ سعد بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يتقدم هنا مع شموخ على أول الأسماء. المركز الثاني يصل صايد الرموز. وصل هنا شعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يتقدم هنا مع نو على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصل بن هليل وصلت المزن مع المركز الثالث عبد الهادي بن محمد بن عبد الهادي بن هليل آل غفران المري يتقدم هنا على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات الصمود على رابع الأسماء هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري هنا مع الصمود على رابع الأسماء. المركز الخامس متابعينا مشاهدينا الكرام وصلت في هذه اللحظات الزبارة مع المركز الخامس تتقدم هنا على خامس الأسماء بشعار هجن التحدي قادمة مع المركز الخامس تتقدم هنا بهذا الانطلاق الخطير. وأيضا يصل شعار ملك السيوف يتقدم هنا مع ولوال. مرحبا بولوال، مرحبا بالمرشحة، مرحبا بملك السيوف. هنا يتقدم ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، محمود الوهيبي، محمود الإنجازات هنا مع المركز الخامس. غيرت وانطلقت إلى رابع الأسماء. متابعين الكرام أعود مع الثلاثة الأسماء المتقدمة. أعود مع نو تتقدم هنا على أول الأسماء تتربع على عرش الصدارة. هنا يتقدم منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يتقدم صايد الرموز. هنا هذا الشعار الذي يصطاد الرموز دوما. الله يا منصور. المركز الثاني وصلت شموخ على ثاني الأسماء مع سعد بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت المزن يا بن هليل، المزن يا بن هليل يتقدم هنا بهذا الشعار. عبد الهادي بن محمد بن عبد الهادي بن هليل يتواصل هنا مع المزن. مرحبا بهذه الشعارات، مرحبا بهذه الأسماء الكبيرة. مرحبا بولوال ملك السيوف. حضرت ولوال، ضلت ولوال هنا بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وأيضا شعار بن جبران يتقدم مع جبارة محمد بن راشد بن محمد بن جبران المري يتقدم هنا على خامس الأسماء. هنا مع جبارة بن جبران ما من همان. الله الشلفة الفضية بالانتظار. الله أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع نو على أول الأسماء، نو على أول التحديات. هنا شعار صايد الرموز ناوي له علانية صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين هنا مع المركز الأول. المركز الثاني وصل بن هليل، وصلت المزن على ثاني الأسماء. يتقدم هنا شعار بن هليل على ثاني التحديات. ولكن وصلت شموخ على ثاني الأسماء. غيرت من مع المركز الثاني سعد بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات، وصلت الشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. يصل الجريان، يصل الخضيري على رابع الأسماء.
الله الله يا هو شوط يا هو شوط يا هو شوط شوط الشلفة الفضية الشلفة لمن من هذه الأسماء لمن من هذه الشعارات الله الله نو مع المركز الأول نو على أول الأسماء يتقدم منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين ولكن المركز الثاني وصل الشرس وصل هنا شعار الجريان يتقدم هنا على ثاني التحديات الشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية هنا الشرس سعيد بن بطي الزعبي يلا يا الزعبي يلا يا الزعبي الله أحلام الطامعين بالشلفة الفضية لمن من هذه الأسماء الشلفة تقترب خط النهاية يقترب الناموس لشخص واحد الناموس لاسم واحد بن جبران يتقدم مع جبارة يا جبارة هنا بن جبران ما من همان وصل الشنجل مع سلابة تبي تسلب الشلفة الكيلو متر الأخير الكيلو الخطير الكيلو المثير وصلت هنا الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة يتقدم مع ثالث الأسماء الله ولكن أعود هنا مع الشنجل سلابة وجبارة انطلقت سلابة انطلق الشنجل هنا الشلفة هنا الجريان واصل هنا مع المركز الثالث هنا يا سعيد بن بطي الزعبي يتقدم المغامر ولكن سلابة الله انطلق الشنجل وانكشف عن كل سابق وراعي هالغطاء يوم جاء حذف العمايم وضرب الخيزران بانت اللي كانها الذيب سرحان معطى من عوايدها القديمة تعشق الزعفران انطلق هنا الشلفة معك يا ابو ناصر منصور يا ابو ناصر منصور يا ابو ناصر منصور الشلفة الى الشنجل سلام لعبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل على هذا الفوز على هذا الانتصار سلابة مع الشلفة مع سلابة الشلفة مع الشنجل تهانينا والناموس المركز الثاني الشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية المركز الثالث مشكورة منصور بن عبد الله بن علي العطية المركز الرابع كتارة خليفة بن حمد بن خليفة العطية المركز الخامس هنا جبارة محمد بن راشد بن حمد الجربوعي المري متابعينا مشاهدينا الكرام شاهدنا هنا سلابة وشعار عبد الله بن ناصر بن محمد الشنجل من انتزع الشلفة الفضية للعمانيات التوقيت الزمني 12 دقيقة 34 ثانية 74 جزء من الثانية تهانينا والناموس لك الشنجل المركز الثاني الشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية من قدم لنا الشامخة سعيد بن بطي الزعبي 12 دقيقة 37 ثانية 15 جزء من الثانية تهانينا والناموس المركز الثالث مشكورة منصور بن عبد الله بن علي العطية التوقيت الزمني 12 دقيقة 37 ثانية 17 جزء من الثانية تهانينا والناموس لجميع الفائزين وأنقل الكلمة لمحمد بن بريك المري. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح حيث ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوط المهرجان شوط الملايين سيف المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفين سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمين سلام الله نهديه إليكم
مع الإشفاق ممزوجا حنينا. هكذا مشاهدينا الأعزاء، وخير ما نبدأ به الكلام هو السلام في شوط السيف، شوط السيف الذهبي، شوط 5 ملايين، شوط الأشواط. هكذا ينطلق ليسدل الستار مشاهدينا الأعزاء بعد هذا الشوط مباشرة على هذا المهرجان السنوي، على هذا المهرجان الكبير. انطلق شوط التحدي للأصايل، سبق في ساحة الركض مخبورة، روحت عقب العصر والظل مايل مثل مرواح القطا، حزت نفوره. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق شوط الأحلام، ينطلق هذا الشوط المرتقب ومقدمة الشوط مباشرة مع من تخطف المقدمة، مع من تسيطر على المركز الأول، وأيضا مبشرة مع المركز الأول على صدارة الشوط. الله يا سلام، فيصل بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف، ضيفة عزيزة عانية من المملكة العربية السعودية للمشاركة في سيف المؤسس، سيف المهرجان. أرى التسلل والدخول من عنيزة لناصر بن عبد الله بن احمد المسند في هذه اللحظات على المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث. ومن تتقدم تصل جمره لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، بينما دور المركز الرابع. ومن تصل وتتقدم في شوط السيف، اين سيتجه السيف؟ من سعيد الحظ؟ من سينال فخر جائزة سيف المؤسس وجائزته الثمينة؟ المركز الرابع يصل الأنيق. اليوم يومك يا الأنيق، راعي نوضة ملك السيوف يشارك في السيف الذهبي المفتوح لأبناء القبائل، السيف الذهبي، الذهبي لأبناء القبائل. وصلت زفة اللي بتزف السيف إن فازت الليلة، الهل الخور لمحبين الأنيق لملك السيوف، زفة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع المركز الثالث في هذه اللحظات. بينما المركز الرابع تصل وتتقدم تعويض، تتقدم للاسم المرشح، هذه تعويض تتقدم مشاهدينا الاعزاء لسعد بن وسام بن سلطان، والمرشحه لانتزاع السيف مع المركز الرابع في هذه اللحظات. بينما المركز الخامس شعار المسند يتقدم على المركز الخامس سيف المؤسس. يا مضمرين، يا ملاك، يا جماهيرنا الاعزاء، الله، مؤسس دولة قطر، المؤسس مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني، الذي صادف تأسيس الدولة في 18 من ديسمبر من عام 1878، وهو يوم فاصلا في تاريخ قطر الحديث، وهو اليوم الوطني الذي نحتفل به كل عام. ومن أشهر قصائد المؤسس راعي هذا السيف: يلوموني العذال على مطلب العلا، ويلومني من لا هواي هواه، وحن كعبة المظيوم إلى ما وزابنا نجيره ولا نرضى بغير رضاه. وكم قد دهتنا من خطوب ملمة ولا لينت منا صليب غناه، صبرنا على صكات بقعة فعنا إلى صبرنا على صكات بقعة فعالنا إله على من فوق عرش سماه، شابت عوارضنا وجهلت قلوبنا، ولا شايب إلا من يشيب نباه، على نصر مظلوم وعلى قمع ظالم ومقام حق في رضا الإله. هذه من أبيات المؤسس راعي هذا السيف. الله، أي فخر، أي نصر، أي اعتزاز من سينال شرف انتزاع سيف مهرجان المؤسس في يوم الختام. تعويض تتقدم، تعويض تتسلل، المرشح الأبرز تعويض يا بن وسام، تعويض يا بن وسام مع المركز الأول. تضيف السيف، تريد إضافة السيف إلى رصيدها المليء بالإنجازات، تريد أن تضيف السيف الثاني بعد سيف الكويت، بعد أن حصلت أيضا وصيفة هنا في إحدى المهرجانات الكبرى. تعويض المرشحة
وصيفة السيوف. هذه تعويض على المركز الأول على صدارة الشوط سعد بن وسام بالسلطان مع الهاجري مع المركز الأول، ولكن صائد الرموز يصل شعار صائد الرموز. جمرة تصل في هذا الشوط الملتهب. يا غانم يا بن منصور يا السيف الخيارين، السيف بالانتظار، السيف يا راعي إعلان، السيف يا راعي إعلان، السيف يا راعي إعلان مع جمرة مع جمرة مع جمرة. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يختطف المركز الأول. تعويض مع المركز الثاني سعد بن وسام السلطان الهاجري الحاضر المتابع لفعاليات هذا السيف. المركز الثالث تتقدم فيه وتتسلل ناهد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. الله يا ذكريات، يا ما أجمل ذكريات. نوضة نوضة يا راعي نوضة، نوضة يا راعي نوضة. يصل في هذه اللحظات يقدم لنا ناهد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يطمح كما فعلت نوضة في العام الماضي لانتزاع سيف مهرجان المؤسس مع المركز الثالث. المركز الرابع مبشرة لفيصل بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف، بينما المركز الخامس تصل وتتقدم فيه نوف يا نوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتابعها سعيد بن بطي المضمر المغامر في التضمير. عودتنا إلى تعويض السيف، ما له عوض، ما له تعويض. السيف إذا راح يا بن وسام، لا يروح السيف من تعويض، ولكن صائد الرموز، صائد الرموز يقدم جمرة في هذا الشوط الملتهب. يا ابو منصور اخذت جمرة تزاحم على السيف، تتقدم جمرة بشعار منصور بن محمد آل سيف الخيارين، يتابعها غانم بن منصور، غانم الغانم، غانم السالم والغانم. هل العوين الليلة ولا بن وسام ولا بن وسام؟ جمرة وتعويض، وبدأت المعركة مبكرا على انتزاع السيف. ابناء المملكة العربية السعودية حاضرين في المنافسة، حاضرين في الإثارة. مرحبا بضيوفنا الكرام، مرحبا بكل المشاركين في سيف السيوف، في سيف المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لمن السيف؟ لمن السيف؟ أنت تريد وأنا أريد، والله سبحانه وتعالى يفعل ويشاء ما يريد. سبحانك يا علام الغيوب، سبحانك يا علام الغيوب. لمن السيف؟ جمرة هي الأقرب. تعويض بن وسام مع المركز الثاني، مبشرة مع المركز الثالث اللي تبشر بالخير. تبشرك يا فيصل يا بن مشعل يا بن حسن يا الزيد يا الشريف. هل ميدان الطائف يراقبون مبشرة في هذا المساء؟ أبناء السعودية قلبا وقالبا يقفون مع مبشرة في مشاركتها الفاعلة في السيف، بينما هل الجريان يصلون. الخوف من نوف، يا هل الخير والمعروف سلموني على الغالي، اسمها من 3 حروف. يا عذابي وغربالي من نوف، نوف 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 والسيف، السيف السيف السيف، السيف المؤسس. نوف تتقدم تبشر بالخير، تبشر هل الجريان خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع نوف. في هذه اللحظات خطفت المركز الثالث، المركز الرابع مبشرة، المركز الخامس يصل وتتقدم هنا الظبي لمنصور بن محمد بن منصور سيف الخيارين. ولكن عودتنا إلى مقدمة الشوط. جمرة ونوف وتعويض، جمرة ونوف وتعويض. الكيلو ونصف كيلو الأخيرة عن خط النهاية، عن السيف. لمن السيف يا متابعين؟ لمن السيف يا مضمرين؟ الله يا سلام يا سلام. روحت تعويض وبمعيتها جمرة، روحت الثنتين. تعويض المرشح الأبرز لانتزاع السيف، روحت مثل القطع في يوم غيم ناش تاليها الصتم. وقفة طيار أو نعام صوبوا فيها الظليم، وقفة من الخوف سايقها الديار، عندها تختف لو انك حليم. لا تعزل عجها عقب المغار، النهاية عندها قومة فطيم، وخفها كان وطية حوار.
أرى الشعار السيلاوي، يا سلام، هل يفعلها الشعار السيلاوي؟ هل ينتزع السيف؟ شعار العابر قادم، هل يعبر السيف إلى العزبة الشعار السيلاوي؟ ولكن تعويض، تفتتح الكيلو متر الأخير، طار التعويض بالسيف، طار التعويض بالسيف، طارت إلى شعار سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. تعويض، تعويض، وصيفة السيوف، تنتزع سيف المؤسس، تنتزع سيف المؤسس. المركز الثاني تصل فيه وتتقدم كلاسة لهجن السيلية. المركز الثالث عجة، وصلت عجة، يا سلام، ولكن تعويض، ولكن تعويض، طارت بالسيف إلى بن وسام الحاضر في هذا المساء. سيف المؤسس، سيف المؤسس، سيف المؤسس، مع تعويض، مع تعويض، مع تعويض. النهاية عندها قامت فطيم وخفها كان وطيته، وطية حوار. سلام يا تعويض، سلام، سلام يا تعويض، سلام. السيف، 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 سعد بن وسام بن سلطان الهاجري، نزف لك التهاني. مهرجان المؤسس، السيف، ال5 مليون، الناموس، مع تعويض، مع تعويض. يا سلام، أهنيك يا سعد، يا بن وسام، يا بن سلطان، يا الهاجري، على انتزاع السيف، السيف الذهبي، مع تعويض، مع بن وسام. سلام يا تعويض، سلام، طارت بالسيف إلى سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني، المركز الثاني عجة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الثالث تنبه لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الرابع، المركز الرابع وصلت فيه عنيدة لهجن السيلية. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت فيه نوف لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس لمالك تعويض سعد بن وسام بن سلطان بن سعد الهاجري. السيف الذهبي لأبناء القبائل يذهب إلى مالك تعويض سعد بن وسام بن سلطان الهاجري. تهانينا والناموس. 12 دقيقة 26 ثانية 66 جزء من الثانية. تهاني لتعويض ولمالك تعويض سعد بن وسام الهاجري على انتزاع السيف. المركز الثاني وصلت عجة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 26 ثانية و66 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمالك لناصر بن عبد الله المسند. وفي هذه اللحظات سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني يتوج الفائزين والمكرمين برموز هذا المساء الذهبية. وانقل في هذه اللحظات الكلمة والميكروفون للزميل مطلق بن علي العنزي ليواصل تتويج الفائزين. شكرا للزميل محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان على الهواء مباشرة، وصول سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني إلى المنصة الرئيسية لتسليم رموز المهرجان ويوم الختام. وهذه لحظات التتويج، لحظات الانتصار، لحظات الفوز، وهذا التشريف في هذا المساء. نهني كل الفائزين في هذه الأمسية الرئيسية، نهني كل من حقق الناموس في هذا اليوم وفي هذا المساء، من حققوا السيوف والخناجر والأشواط الرئيسية. هذه لحظات التتويج بحضور وتشريف سعادة الشيخ جوعان بن حمد صاحب الخنجر الفضي سالم بن عامر المدهوشي، الذي خطف مع منصف ناموس الشوط الأول الرئيسي في هذا المساء في شوط الزمول العمانيات. تهانينا لسالم بن عامر المدهوشي. والعابر في الشوط الرئيسي المفتوح للزمول وهجن أبناء القبائل الشعار السيلاوي الكبير حضر بحضور عبد الله بن سعيد العيدة الذي حقق هذا الناموس وانتصر وفاز في الشوط الرئيسي الخاص بالزمول. تهانينا أبو سعيد على هذا الفوز، تهنئة لعبد الله بن سعيد العيدة وأنجاله الكرام على تحقيق هذا الناموس المستحق في هذا اليوم. لحظات التسليم، سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني يتوج العابر ومالك العابر هذا الناموس المستحق. وصول عبد الله بن سعيد العيدة اللورد وأنجاله الكرام، وهذا هو خنجر العابر. تهانينا أبو سعيد على هذا الفوز المستحق في هذا المساء الرئيسي.
أما معارك في شوط العمانيات والزمول العمانيات لهجن الشحانية ينتزع ويحقق الخنجر الذهبي مع المضمر الذي قاد معارك في هذا الشوط محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وهذا هو خنجر معارك الذهبي وتحقيق هذا الاسم لناموس ولا أروع اليوم في هذا المهرجان الختامي الكبير. بينما شوط الخنجر للزمول المفتوح لهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة، الخنجر الذهبي مع شعار هجن المرقاب الذي حقق الناموس، وسعادة الشيخ فلاح بن جاسم بن جبر آل ثاني مالك هجن المرقاب يتوج بالسيف أو بالخنجر الذهبي، والمضمر سعود بالوحوش الذي قاد النحاوي في هذا الشوط الرئيسي المفتوح. تهانينا لسعادته على الفوز، وتهنئة المضمر سعود بالوحوش على هذا الانتصار. بينما ننتقل إلى شوط العمانيات والشلفة الذهبية وشعار هجن الشحانية التي انتزعت مع العزوم هذا الناموس. يصل جابر بن سالم بن فاران لاستلام هذا الرمز، وهنا سعادة الشيخ حمد بن تميم بن خليفة الثاني يتوج بالشلفة الذهبية الخاصة بالعزوم التي حققت هذا الناموس. بينما شوط السيف الذهبي الخاص بهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة حققت تيها ناموس هذا الشوط بشعار هجن الشقب، وانتصار لهذا الشعار وستة رموز حققها هذا الشعار، شعار هجن الشقب مع هذا المهرجان الكبير. وهنا سالم بن جبران بحضور مالك هجن الشقب سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني، وهنا سالم بن جبران مضمر تيها الفائزة بالسيف الذهبي الخاص بالحيل وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. ولقطة تذكارية ولا أروع اليوم مع بن جبران بحضور سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني مالك هذه الإمبراطورية الكبيرة هجن الشقب. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق في هذا المساء الختامي الكبير. نصل إلى شعار وشوط عبد الله بن ناصر بن محمد الشنجل الذي خطف الشلفة الفضية مع سلابة في شوط العمانيات وهجن أبناء القبائل، وهذا هو محمد بن ناصر الشنجل داعم ومالك سلابة التي حققت الناموس في هذا المساء بشعاره وانتزاع هذا الرمز الغالي. ويستلم الرمز محمد بن ناصر الشنجل من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة الثاني الحاضر لهذا التتويج في هذا المساء. بينما سيف السيوف حصلت تعويض بشعار سعد بن وسام بن سلطان الهاجري على سيف السيوف، السيف المليوني، السيف و5 مليون ريال قطري كهدية لشوط الأشواط، وحققت تعويض ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لسعد بن وسام بن سلطان الهاجري سيف السيوف من يد سعادة الشيخ جوعان بن حمد بن خليفة آل ثاني لسعد بن وسام الحاضر والمتابع في هذا اليوم لتعويض وفوز وانتصار وتحقيق تعويض لهذا السيف الغالي، سيف مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. يرفع السيف عاليا، سيف تعويض
هذه تعويض التي حققت ناموس الشوط. يستحق بن وسام هذا الانتصار وهذا الفوز بهذا المساء المميز الختامي الكبير. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، هذه لحظات التتويج وهذه لحظات الفوز والانتصار وتتويج الفائزين بالأشواط الرئيسية. وصلنا إلى الختام. تقبلوا تحيات فريق العمل الذين رافقوني بالتعليق في هذا المساء: محمد بن بريك المري، محمد بن عايض الصواط، شجاع العتيبي. وتقبلوا تحيات محدثكم مطلق العنزي. وأنقل الكلمة والمايكروفون إلى أخي وزميلي سالم بن ثامر القحطاني.